اليوم أنا اخترت لكم لعبة من اختياري الخاص. هاللعبة هي WWF in your house. شو بلاكم؟ انتوا تشوفون هاللعبة سيئة؟ غريبة. أنا اللي أذكره إنها كانت لعبة يعني جيدة وتمشي الحال. ما أذكر إنها كانت بهالسوء. لكن عموما خلينا نقطع الشك باليقين ونراجعها مرة واحدة، مو بخسران شيء. يلا. WWF in your house. هاللعبة نزلت في سنة 1996 على أجهزة البلاي ستيشن والسيجا ساترن والدوس، وهاللعبة هي جزء تكملي ريسلمانيا أركيد اللي الأغلبية يعرفونها ويحبونها. قبل ما نركز على اللعبة، أعتقد الكل يذكر عروض نيو هاوس الأسطورية واللي شارك فيها أبرز النجوم وأشهر الأساطير بهالحقبة الزمنية، وشاهدنا فيها مباريات أسطورية. عروض نيو هاوس انتهت في سنة 1999 وما شفنا عروض بهالمسمى بعد ذلك. المهم نرجع للعبة. اللعبة من نشر أكلايم ومن تطوير سكابتشر سوفت. هالمرة استخدموا مطورين مختلفين بالكامل. أنا لعبت اللعبة على أيامها وحسب ذاكرتي شفت اللعبة جيدة مع بعض العيوب، لكني رغم هذا أسمع الكثير من اللاعبين يذمونها بشكل كبير ويصنفونها حتى كلعبة سيئة. لا، وفوق هذا قالوا إنها من أسوأ ألعاب المصارعة اللي نزلت. قليل جدا من اللاعبين اللي أنا أعرفهم شخصيا يشوفونها لعبة جيدة، لكن طبعا مش أفضل من سابقتها رسلمانيا. اللعبة أصلا نزلت على ميزانية منخفضة، وبذاك الوقت شركة أكلام كانت تعاني من خسائر مادية وسرحت عدة موظفين. المشكلة أن هاللعبة تم تجاهلها بشكل كبير لدى النقاد. مجلة جيم برو بس استعرضت نسخة البلاي ستيشن، لكن مواقع موثوقة نفس IGN والكترونيك جيم موثلي ما راجعوها نهائيا، وحتى مجلة السيجا ساترن جيم سوت أعطاها تقييم ضعيف وكان 4.5 من 10، وحتى في مراجعات سلبية قليلة لهاللعبة. عموما أنا راح أقطع الشك باليقين وراح أرجع ألعبها مرة ثانية ونشوف هل هي لعبة سيئة ولا لا. قبل ما راجع اللعبة بغيت أنوه إني راجعت الجزء الأول منها في الحلقة 17، اللي ما شافها يروح يشوفها قبل ما يشوف مراجعة اليوم. في حال انكم اوريدي سويتوا الشيء هذا فخلينا نتوكل على الله. المهم نحن هني راح نستعرض النسخ الثلاثة عشان نوصي بالنسخة الأفضل بينهم. أول شيء بتلاحظونه إنكم يوم تشغلون اللعبة بتشوفون لقطات سينمائية من العروض، وهذه بداية جيدة. للأسف ما أقدر أراويكم أي لقطة بسبب حقوق الملكية الفكرية وبكتفي بالصور، بس طبعا عرفتم اللقطات اللي أقصدها، واللي لعب اللعبة بيعرف اللقطات. البرزنتيشن والقوائم شوي مختلفية عن رسلمانيا، والصارين فاتحين وفاقعين بزيادة، على عكس رسلمانيا أركيد اللي سوداوي وفيه هيبة وفيه أجواء مصارعة أكثر. الحين خلنا نتكلم عن روستر المصارعين. الروستر هالمرة يضم 10 مصارعين بدال 8، لكن طبعا في مصارعين غابوا عن الروستر وحلوا مكانهم مصارعين بديلين، وفي مصارعين رجعوا من الجزء المسبق، وهم أندرتيكر وبريت هارت وشون مايكل. طبعا تعرفون مع مرور الزمن روستر الاتحاد يمكن يتغير بسبب تجديد العقود، ولهذا في مصارعين غايبين. عموما الشخصيات السبعة الجديدة هم فيدر، أوين هارت، بريتش بولدوغ، أحمد جونسون، جولدست، هانتر هيست هلمزي أو تريبل اتش، وأخيرا ألتيميت وورير. الروستر مقبول لو قياسا بذيك الحقبة الزمنية، بس في شخصية ما كان لها داعي للتواجد وهي جولدست. طبعا ما أتكلم عن شخصيته الحقيقية باسم داستن رودز، وإنما كان مصارع بهالشخصية، حركاته ترفع الضغط. مني أعتقد أنها فكرة حلوة، وليش؟ كان في خيارات أفضل. ليش ما حطوا مثلا سايكو سيد ككونه كان موجود بذاك الوقت؟ أنا سمعت إنه كانوا ناويين يحطون جيف جيرت وتم تصويره رقميا، لكن بسبب نهاية عقده قبل نزول اللعبة هو انشل نهائيا وما تم إضافته للعبة. عموما أنا ما تفرق عندي، أنا ما كنت من محبي أصلا. المهم نرجع للعبة. خلي الحين نتكلم عن الرسوم. اللعبة تستخدم رسومات رقمية مثل رسمانيا أركيد طبعا، وفي صور بالنت وهم يصورون هاللقطات، لكن اللقطة المثيرة للاهتمام هو لبس أندرتيكر بالقفاز الأحمر
رغم انه ما لبس قفاز احمر طول مسيرته، بس اللي شفناه قفاز بنفسجي ورمادي. سمعت ان السبب الرئيسي هو لان اللون الاحمر كان من السهل تغيير لونه بتقنيه ذاك الوقت، وبينما هم مغيرين لونه بالمنتج النهائي. حتى اللي شاف مشاهد خلف الكواليس بمورتال كومبات بتلاحظون ان الشخصيات لبست اللون الاحمر اثناء التصوير، بينما في المنتج النهائي ما طلعوا باللون الاحمر. عموما خلينا نرجع للعبه. بنتكلم الحين عن الجيم بلاي والاضافات اللي انحطت بهاللعبه. نفس ما ذكرنا طاقم الشخصيات صار اكبر، وبالنسبه لنظام اللعب، اللعبه تستخدم نفس الاساسات الموجوده برسلمانيا اركيد، نظام قتالي مع اساسات اللي نشوفها بالمصارعه، وفي حركات خياليه يسوونها المصارعين واللي تعبر عن شخصيتهم بحبه المصارعه. واللعبه فيها نظام الكامبو ونظام الجرابل او المسكات والحركات الخاصه كذلك. ما اضافت شيء جذري على الجيم بلاي وخلته على اساسه، وهذا احسن شيء سووه. بس في اضافات طفيفه، مثل ان المصارع يطيح من الحلبه اذا كان واقف على حافته وتلقى الضربه. الاضافات والتغييرات غير هذه انهم حطوا مراحل او حلبه خاصه لكل مصارع بدل ما يكون في حلبه واحده موحده. ثانيا في شعارات تطلع من تحت الحلبه على شكل WWF، وكل شعار يعطي باور اب حق المصارع. بعضهم يزود بار طاقه وبعضهم ينقصها، وفي بعضهم يزود بار كامبو وبعضهم ينقصه، واخيرا في منهم يخلي المصارع يدوخ. المشكله ان هالعنصر يخلي المواجهه غير متكافئه، لكن لحسن الحظ تقدر تبند هالخاصيه من الاوبشن بشكل نهائي او اثناء الجيم بلاي لما توقف اللعبه ستارت وتبدد الخاصيه، وساعتها بتدش في نزال عادل. ثالثا هالمره كل شخصيه صار عندها حركه فيتاليتي واسمها باللعبه سوبر بين، وهذه تسويها اثناء التثبيت فقط، وهي منطقيه الصراحه، لان الفينشر مال اندرتيكر في ريسلمانيا كانت شوي اصعب، لكنها بشكل عام تنفيذه سهل. كل مصارع له فينشر خاص فيه، لكن اغبى فينشر شفتها هي مال مصارع فيدر. ما ادري شو النفخه الغريبه، واللي حتى مش راسمين عدل، مش لازم تعطونا حركات بانزاي درب ما تيكوزونه. عموما الفيتاليتي كانت مطلوبه عند كل شخصيه في ريسلمانيا اركيد. سمعت ان في فيتاليتي بعد حق باقي الشخصيات بريسلمانيا، لكن للحين ما حد اكتشفها ومش متاكد من هالمعلومه. بس عموما يفضل ان الكل يكون عنده فيتاليتي، وهذه من المميزات اللي تميزت فيها نيور هاوس عن ريسلمانيا. لاحظت بعد ان الاندرتيكر يسوي حركه التوم ستون هني صايره مضبوطه، لان في ريسلمانيا اركيد يسويها بشكل معكوس وغريب. من الاضافات الاخرى انك تقدر تنتفض في اي جوله بدال الجوله الاخيره او الفاصله. خلينا نتكلم عن الاطوار المضافه. اللاعب الفردي حطوا له بطوله اضافيه زياده عن بطولتين الاعتياديتين من ريسلمانيا، وهو طور WWF سيزن. هذا عباره عن مواجهه فرديه طول مسيرتك، وما بتواجه اكثر من مصارع واحد. الطورين الثانيين هم نفسهم اللي كانوا بريسلمانيا اركيد. بالنسبه للعب الجماعي مع اللاعب الثاني، هم حطوا نفس الطورين. الطور الاول هو عباره عن مواجهه فرديه، والثاني اللي هو عباره عن مواجهه تعاونيه ضد موجه من المصارعين. لكن هالمره كل لاعب يكون له بار طاقه خاص فيه بروحه، مش واحد مشترك. الطور الاضافي الثالث هو مواجهه اللاعب الاول ضد اللاعب الثاني، وكل واحد يكون عنده مرافق عشوائي. مش اضافه كبيره للامانه، لكنه مرحب فيها. طبعا لاحظت اوريدي ان اللعبه تدعم 4 لاعبين. نعم هالشيء ما توقعه وايدين، بس طبعا اطوارهم محدوده، اما يكون قتال عشوائي بين 4 لاعبين او تكون مباراه 2 ضد 2. بس رغم هذا يظل هالشيء خيار جدا ممتاز ومميز. للامانه انا ما اقدر اراويكم هالشيء على ارض الواقع لاني ما حصلت حد يلعب هاللعبه وياي، بس حاليا بغير نذكر هالشيء كميزه. يوم تلعبون طور فردي وتخلصونه كل مصارع عنده نهايه خاصه، ويراونكم لقطات مبارياتهم، وكالعاده ما اقدر احط شيء بسبب حقوق الملكيه الفكريه. اوكي، للحين تعتقدون ان اللعبه ما فيها شيء صح؟ وفوق هذا في مزايا حلوه ممكن تخليها احلى من ريسلمانيا اركيد صح؟ لا طبعا. الحين خلينا ندش في السلبيات عشان نكون منصفين. بس اللعبه الصح ان فيها ايجابيات، لكن خلت كم عن سلبيات واللي خلى البعض ينفرم هاللعبه. خلينا نتكلم عن الروستر. اوكي روستر مقبول، لكن اشوف ان روستر ريسلمانيا اركيد افضل، رغم انه اقل، بس هالروستر مش سيء بشكل عام. في شخصيات جباره نفس التيمت وورير واحمد جونسون وبريتش بولدوغ ووين هارت. جولدس اللي ما كان له داعي، واشوف دوينج ذا كلاون او المهرج من ريسلمانيا ارحم منه. ثانيا البرزنتيشن ما احسه حيوي نفس ريسلمانيا اركيد. مثلا في الطور الفردي تشوف المصارع يركض في الصاله ويتحدى مصارعين ثانيين على ارض الواقع، هني مكتفين بشيء بسيط ومحطين صور بس. ثالثا انا ما عجبتني فكره ان كل مصارع يكون له حلبه خاصه تواجه فيها. يمكن البعض يشوفها تغيير حلو، لكن انا بصراحه ما ابغاها تطلع من اجواء المصارعه بالزياده، وخصوصا في مراحل تصميمها سيء وبالوان فاقعه وبشكل غريب. المضحك ان في فعليا حلبه نيور هاوس، غريبه انهم ما اعتمدوها طول اللعبه. انت تقدر تختار المراحل اذا كنت تلعب في طور الجماعي، لكن حبذا لو انك تقدر تختارهم بعد في طور الفردي.
رابعا موديل الشخصيات او طريقة تصميمهم صراحة سيء ومو بجودة رسلمانيا اركيد. شوفوا مثلا شو مايكل كيف وقفته عبيطة هني مقارنة بالجزء السابق، حتى الشخصيات القديمة مش مضبوطة اشكالهم. رابعا بعض الشخصيات اللي رجعوا تغيرت حركاتهم بشكل اسوأ، وهم شو مايكل وبريت هارد. تخيلوا الاثنين حطوا لهم حركات مختلفة تماما وكانهم شخصيات جديدة باللعبة. الحركة الوحيدة اللي رجعوها لبريت هارد هي حركة الاقتراع العيون، وعدا ذلك هو مختلف بشكل أسوأ. أندرتيكر الوحيد اللي احتفظ بأغلب الحركات الرئيسية وحطوا للأمانة حركات مميزة. صح إن في حركات ناقصة من رسلمانيا أركيد وكنت أتمنى تواجدها هني، لكن بالمقابل عنده حركات إضافية، وبصراحة هو مش سيء قد شو مايكل وبريت هارد. خامسا بار طاقة هني شكله صغير وغريب، وما ادري ليش بخلي الاطراف مقوسه بهالشكل، واحيانا ما تعطي الصوره واضحه البار، وخصوصا اذا كنت تلعب في مراحل مصفره وفاقعه وما تخليك تركز عدل على البار. لهذا السبب انا قلت ان تعدد المراحل سلبيه. بار الكوبو طالع بشكل جيد وبارز، لكن بار الريكفري كان المفروض يحطونه على اقصى اليسار او اليمين نفس رسلمانيا. انا اقدر اتفهم حركتهم عشان ما يخرب هالشيء يوم تلعب بطور 4 لاعبين، بس بعد ما اشوفه عملي انه ينحط تحت بار الطاقه. يمكن دققت على هالشيء بزياده، لكن هاللي انا اشوفه. سادسا اللعبة ما فيها موسيقى نهائيا، على الأقل في نسخة السيجا ساترن والبلاي ستيشن، لكن نسخة الدوس فيها موسيقى محاطين أغاني دخلات المصارعين يوم تواجه كل واحد في حلبته الخاصة. هذه حركة منطقية، بس اللي مو بقادر افهمه ليش نسخة السيجا ساترن والبلاي ستيشن ما في موسيقى؟ ما اشوف اي مبرر لهالشيء. عموما العيب الاخير موجود بالنسختين، بمعنى ان كل نسخة فيها مزايا وفيها سلبيات. خلينا نبدا بنسخة البلاي ستيشن. نسخة البلاي ستيشن زينة وما فيها ذيك العيوب الكبيرة، لكن العيب الاكبر بهالنسخة هو طريقة تنفيذ الحركات. على سبيل المثال لما تقول ان تنفيذ الحركة الفلانية تحت قدام بعدين زر فلاني، كفطرتك كلاعب بتعرف انك لازم تسوي بالديباد ربع دايرة بداية من تحت الين قدام، وتضغط الزر الفلاني عشان تسوي حركة. اذا حاولت تطبق هالطريقة بهالنسخة ما راح تتنفذ الحركات، ونادر حتى ما تصير. فشو هي الطريقة الامثل؟ لازم تضغط حرفيا تحت بعدين قدام مباشرة مع الزر الفلاني، بمعنى لازم ما تلمس زاوية او لا تسويها على شكل ربع دايرة. وعشان تكون الصورة اوضح بشكل نهائي كان نظام ادخال تشيتس او الاسرار، ما ادري عليه اساس مخلي نظام تشي بهالنسخة. التنفيذ بشكل عام مش صعب، لكنه مش بالنظام اللي انت تعودت عليه، وخصوصا اذا كنت لاعب رسلمانيا اركيد بدمان. نسخة البلاي ستيشن من رسلمانيا ما كان فيها العيب، فشو صار هني؟ عموما هالعيب الوحيد بهالنسخة. وخلنا ننتقل لنسخة السيجا ساترن. نسخة السيجا ساترن اللودنج فيها اطول، لكن في الاوبشن في خياطة اضافية حق الايقونات اللي تطلع بالحلبة، ولو اني مش مهتم فيها. بالنسبة لنظام اللعب لحسن الحظ نسخة السيجا ساترن مش بنفس طريقة نسخة البلاي ستيشن في تنفيذ الحركات الخاصة، وبتقدر تطبقها بالطريقة الاعتيادية نفس الألعاب القتالية. والحلو فيها أن يوم تنتهي أي مباراة وترجعون الطاقم الشخصيات يحطون لحن المصارع المنتصر بآخر مباراة، وهالنظام شفناه برسلمانيا أركيد.
إذا خسرت مباراة بهالنسخة تقدر تغير اللاعب، لأن في نسخة البلاي ستيشن بتعيد المباراة بنفس الشخصية. هالشيء من نواقص نسخة البلاي ستيشن، لكن هل هالشيء يخليه أفضل من نسخة البلاي ستيشن؟ لا للأسف. هالنسخة تنتهي فيها المباريات بسرعة، والسبب الرئيسي كمية الضرر اللي رافعينها بهالنسخة. حركات الجرابل تنقص ربع الطاقة وأحيانا أكثر، حتى باركبو ما يمدي يفول بسرعة. إذا كنت تلعب ضد خصمين أو ثلاثة الأفضلية بتكون لهم، لأن الدمج أصلا عالي لدى كل المصارعين، وأنت عاجل أم آجل راح تتعرض لأي ضربة محتملة، مما يخلي المواجهة أكثر من خصم واحد بهالنسخة صعب وأحيانا يكون تعجيزي. أنا حتى لاحظت إن في حركات موجودة في النسخة الفلانية بينما في النسخة الأخرى مو موجودة، والعكس. فما أعرف شو صار. اللي مستغرب منه إن حلبة إن يور هاوس غير موجودة بهالنسخة. علاوة على ذلك يوم توقف في لعبة أثناء الجيم بلاي ما في منيو يخليك تطلع من اللعبة، ما في حتى خيارات فرعية تقدر تغير أثناء المباراة، على عكس نسخة البلاي ستيشن. ما أدري شو سالفتهم، ما أعرف ليش مو قادرين يضبطونها. عموما أحسن نسخة أشوفها هي نسخة البي سي أو المايكروسوفت دوس، ما فيها لودنج أولا وفي ألحان أثناء المباريات، لكن هالنسخة ما بتقدر تحصلها إلا بالمحاكيات. اللي يبي نسخة ملموسة قابلة للعب فأنا أقول نسخة البلاي ستيشن. أدري إن تثبيت الحركات فيها غريب، لكن عن نفسي تعودت على هالنظام. وهذا كل شيء بخصوص إن يور هاوس. اوكي، وصلنا الختام وبعطيكم رأي نهائي. هل اللعبة سيئة؟ للأمانة لا، هي مش سيئة بأي شكل من الأشكال. هي أقل من مستوى من رسمينيا أركيد، لكني ما أشوفها سيئة بصراحة. أنا أتفق مع عامة اللاعبين إن رسمينيا أركيد أفضل منها بدون شك، لكن الشيء اللي ما راح أتفق فيه نهائياً إن اللعبة سيئة أو كارثية. صح إني تكلمت عن سلبيات وايدة، لكن هالسلبيات ما أثرت على المنتج النهائي. رغم هذا اللعبة فيها إيجابيات حلوة تخليها شوي مميزة. عموماً في وايد ألعاب حصلت على السيكول الأسوأ، لكن مش شرط إن هالسيكول يخليه لعبة سيئة كمنتج مستقل. إن يور هاوس واحد من هالألعاب رأيي الشخصي. قبل ما أختم خلينا ننوه أن اللعبة فيها رسالة مهمة جدا، ورسالة موجود في عنوان اللعبة. تشوفون موجود في عنوانها. هالعنوان هو الحل حق الأزمة اللي نمر فيها الحين. فنصيحة، كل واحد يتم في بيته ويدعمه حملة خليك في البيت. ونفس ما قال الشيخ محمد بن زايد حفظه الله ورعاه، لا تشيلون هم، راح نطلع إن شاء الله من هالأزمة ولا تخافون. نشوفكم إن شاء الله على خير وفي أمان الله.